شنو خالع الطاكسيات من les applications؟ وما خالعهمش، راه اللي مشكل عنده داك اللي جالس في الدار وكيتسنى واحد يخدم عليه، هذاك هو اللي مخلوع، لانه اللحظة اللي غادي يتقنن هذا النقل عبر التطبيقات، داك اللي خدام في الطاكسي اللي هو اليد العاملة غيمشي ياخذ رخصه في النقل عبر التطبيقات وغيشتغل. يعني الاخر اللي جالس في الدار كيتسنى الروسيطه غادي يخرج بزز منه ويخدم. هذا هو الاشكال، هو ما باغيش يخدم، هو جالس في الدار كيتسنى واحد يجيب ليه في العشية. لا الدولة فرضنا سيدي حنا الدولة قنات، حنا غنمشيو فرضا قنات هاد اللي كيسوقوا الطاكسيات اليوم الشيافر الشيافر غيبقاو مع الطاكسي ولا غيدوزوا لل VTC؟ اكثرية غيمشيو لل VTC. وشكون غيسوق ليا الطاكسي؟ مولاها يخرج يسوقها هو، لاش يبقى جالس في الدار يتسنى الفلوس تجي حتى للدار؟ فين ولينا؟ هو راه هادشي اللي كاين. لاش هو دابا راه مرتاح جالس كيفيق حتى 10 8 يخرج يشرب قهوة، الاخر يجي عليه في واحد جوج كريمات ولا ثلاثة. ماشي كريمة، هو راه عنده عقد تفويض استغلال، هذا عاد تفويض استغلال، باقي ما عنده لا كريمة لا والو، هذا خايد من عند الكريمة. تقول له خرج سوق الطوموبيل، خرج سوق راسك، لاش تعطيها لواحد اخر؟ خلي الاخر حتى هو يقلب على راسه. كنقولوا الطاكسي لمن يسوقوه والارض لمن يحرسوها، يعني الارض لمن يحرسوها الطاكسي لمن يسوقوه. واخرج تخدم انت، لاش غتبقى تسنى في الدار يجيب لك واحد فلوس؟ حيث هذاك اللي دار الترخيص النقل عبر التطبيقات، هذاك السائق المهني اليد العاملة غيمشي ياخذ رخصه في النقل عبر التطبيقات، فهذاك اللي جالس في الدار كيتسنى الفلوس تجي في العشية غيخرج يخدم او لا تمشي له، ما عندنا فين تمشي له، يخرج يخدم ولا يمشي يحط الموالية ولا غتمشي له ولا تمشي له.